عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم عندنا اورديناتور من شركة لونوفو. هذايا اليوم توا كيما تشوفوا فيه مازال مسكر، دونك ماهوش محلول، باش نحلوه مع بعضنا نعملوا له الانبوكسينغ نتاعو. هذايا اخر جينيراسيون موجودة من شركة لونوفو، الموديل نتاعو 81 Y 3. توا باش نشوفوه مع بعضنا. اول حاجة باش نعملوها باش نحلو من هنا هكا. دونك ناخذوا حاجه ماضيه شويه، مفتاح والا لام ولا حاجه باش نحلوه. باهي كيف باش نحلوا الباكو؟ اول حاجه باش نبداو بالشارجور، اسهل حاجه. هذا الشارجور نتاعو ديزاين جديد من شركه لونوفو، كما تشوفوا فيه كل شيء ركب في بعضه، معناها ما عاد شكل اللي شارجور بتاع قبل تلقى الخيط وحده والترانسفو وحده. هذايا هو الشارجور، هذايا الكونيكتور نتاعو. باهي نشوفوا لهنا عندنا لامبيراج 1.7، ياخو 220 في اللونتري، في السورتي يخرج 20 فولت. باهي هذايا شارجور كيما شفناه مع بعضنا باش ما نطولوش فيه برشا. هذا الكونيكتور نتاعو معروف توا في لي زورديناتور جدد الكل ستاندار. نتعداو من بعد مع بعضنا باش نكملو نشوفو شنو موجود في الباكو. باش نلقاو لهنا نورمالمون الاورديناتور، نحيو هذايا اول حاجه بالسياسه. دونك هذايا جوست نحطوه على جنب. عندنا لهنا الكتاب نتاعو بالطبيعه كيفاش تركب شارجور واللي بور اللي موجودين فيه الكل، معناها يعطيك كل شيء شنو موجود فيه بالضبط، كل حاجه شنية كيف حاطين نخليوها هذايا لهنا. وعندنا لهنا زاد كيف تاع السيكوريتي والجارونتي نتاعو اللي هو هذا. دونك فيه عام جارونتي البي سي هذايا. باش نتعداو اخر حاجه اللي هي البي سي كيف. دونك هذا الباكو تو باش نحطو على لهنا هكا، حتى نحطو فوق الاورديناتور معناها باش ما يتجرحش. باهي باش نحلوه مع بعضنا. هذا الديزاين نتاعو. عندنا لهنا اسم البي سي اللي هي من شركه كما قلت لكم لونوفو، كولور سيلفر. يعطي برشا عبارة ألومنيوم، معناها ديزاين تحفون برشا. هذايا من التالي من هنا عندنا لهنا وين موجودة المروحة نمشي يجبد الهواء الاورديناتور. هذايا كيف الموديل نتاعو والنيميرو دو سيري كل شيء موجود لهنا. باهي اللوطة قبل ما نحلو الاورديناتور باش نلقاو لهنا البافلوات، واحد لهنا والاخر من الشيرة اللي من هنا. هذوما زوز بافلوات نتاعو، هذوما اللي باش يركح فيهم فوق الطاوله معناها ما يتحركش. هذوما الفيسات نتاعو بالطبيعه اذا واحد يحب يحلو يزيد له باريت رام. ان شاء الله نعمل لكم فيديو نشوفوا مع بعضنا كيفاش نزيدوا له باريت رام. نزيدوا له زاد ديسك دور اس اس دي في السلوت ام 2، خاطر فيه سلوت ام 2. دونك اللي ما يعرفش سلوت ام 2 هي سلوت تركب فيها ديسك دور في البي سي اكسبريس. باهي طب باش نحلو الاورديناتور مع بعضنا، باش نلقاو هذايا اللي عاملينها على الكلافيي باش ما يتهلكش ليكرون. دونك نخليوها على جنب زاد. هي من بعد شوفوا دونك ديزاين نتاعو كيف لهنا نفس الكولور. فما نلقاو زاد اسم السوسيتي لهنا لونوفو موجوده مره اخرى. لهنا مع بعضنا نشوفوا فما ليتيكيت الصغيره هذيا نتاع الكاميرا باش نحيوها مع بعضنا، اللي هي هذيك الكاميرا نتاعو الويب كام. فيها لهنا منين تسكرها وتعاود تحلها. دونك كي البوطون صغير تجبدو هكا، هايكا مسكره كي تبدا البوان في الاحمر هكاكا، ولا تجبدها هكا على اليمين. دونك الويب كام محلوله.
هذيا امور سيكوريتي بالطبيعه باش حتى حد معناها حتى كانت في عوض تقعد تلصق لها في تيكيت ولا سكوتش ولا حاجه. دونك شركه لونوفو هاكا عملوا لنا لهنا منين تنجم ديزاكتيفي الكاميرا نتاعك. باهي الكلافيي نتاعو لهنا ازرتي، فما بالعربي زاد موجوده الكتيبه معناها تنجم تكتب كلافيي بالعربي. من هنا بالطبيعه نشوفوه من بعد كيفاش نشعلوه. باهي نحكيو شويه على لي بور الساعه نتاعو. بعد هذايا تكتيل، دونك لي بوطون موجودين لهنا. باهي نمشيو للي بور الساعه قبل كل شيء، نكملوا امور ديزاين. بعد نتعداو الكاركتيرستيك. لهنا عندنا وين يركب الشارجور لهنا، هذيا اللي نعرفوها الناس الكل نتاع الريزو الرجي 45. لهنا عندنا بور HDMI، عندنا اليو اس بي 2 يو اس بي اس اس دي، عندنا اليو اس بي زاد تيب 3.2 دوزيام جينيراسيون. عندنا لهنا البور نتاع الكاسك اللي هو منه كاسك ومنه ميكرو، معناها تنجم تركب كيت ولا تركب ميكرو كما قلت لكم معناها كاسك. لهنا بوطون هذا نتاع الريزيت نتاع البيوز زاده. لهنا لومب صغيره باش تقول لك راهو البي سي تيموان نتاعو معناها راهو يشعل. هذايا البور كما قلت لكم تاع اليو اس بي الاس اس دي تايب سي. باهي نتعداو الكوتي الاخرى باش نلقاو لهنا منين تنجم تحطو معناها تسكر عليه هذيك البور نتاع سيكوريتي. هذايا لوكتور سي دي كما تشوفوا فيه لهنا. هذا الديزاين هكايا. باهي لهنا الكوتي هذا كما قلت لكم موجود الليكتور سي دي، وهذايا نتاع السيكوريتي اللي موجوده معناها تحطها لهنا وتسكر عليه بالمفتاح معناها البي سي، باش اغلبيتها يستعملوها في لي سوسيتي باش ما يتسرقش البي سي، ولا في بلاصه موجوده فيها برشا عباد، والا كي يحطوه في الاكسبوزيسيون معناها في الحوانت معناها يسكر لهنا باش ما يتسرقش الاورديناتور كما قلت لكم. باهي الاورديناتور هذايا باش يجي بسيستم فريدوس ما فيهش سيستم. نحكي لكم شويه على الكاركتيرستيك نتاعو. نرجعوا شويه للباكو لهنا حتى نرجعوا للاورديناتور. جوست كما تشوفوا لهنا قلت لكم فيه بروسيسور i5 10e جينيراسيون 10210 U. الفريكونس نتاعو 1.6 جيجا هرتز، بتوربو بوست معناها ينجم يوصل حتى ل 4.6 جيجا هرتز. فيه 6 ميجا دو كاش كواد كور. الرام 4 جيجا دو رام. كما قلت لكم اكستنسيبل نجمو معناها نزيدو له 8 ولا قد ما نحبوا احنا. ديسك دور 1 تيرا. كارت جرافيك نتاعو انفيديا جي فورس ام اكس 130 اللي هي كارت جرافيك معروفه معناها ومن الجينيراسيون الاخرانيين توا اللي موجوده في السوق. فيها 2 جيجا دو ميموار. فيه واي فاي بالطبيعه كما قلت لكم كولور سيلفر، غارونتي 1 an. شنو اخر؟ هذه الكاركتيرستيك تقريبا اللي موجوده فيه. الليكرون نتاعو فول اتش دي 15.6. باتري نتاعو 3 سيلول معناها يشد شارج على الاخر. هذوما هما تقريبا كل شيء على الاورديناتور في لي كاركتيرستيك. جوست باش نحلوه مع بعضنا خاطر كما قلت لكم السيستم نتاعو فريدوس. دونك الحلين نتاعو لهنا عندنا البوطون منين باش يتحل نكليكيو عليه من غاديكا. بون ينجم يكون هو طايح شارج جمله هذاك علاش معناها بون لازم نحطه في الشارجور. دونك تنحاول نركب له بريز ونشوفوا مع بعضنا سيستم فريدوس. باهي لازمني نستايلي له بطبيعه سيستم ويندوز. هذا بطبيعته حتى كان تحل معناها مش باش يفيش حتى شيء خاطر ما فيهش سيستم. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. ما تنساوش تعملوا ابوني في الشين، واذا عندكم اي استفسارات ولا حاجه على الاورديناتور هذايا سومو باش نقول لكم على السوم نتاعو. معناها اول مره نعطي سوم في الشين نتاعي. السوم هذايا نتاعو في الدات اللي انا صورت فيها الفيديو في تونس سومو 1,645 دينار. هذايا معناها رابور كاليتي بري تحفون برشا معناها.
كما قلت لكم بطبيعه حاجه واحده فيه انه 4 جيجا دو رام اللي هي تتزاد معناها باريت دو 4 جيجا ولا 8 جيجا فاسيلمون. نجم زاد كما قلت لكم نزيد له ديسك دور اس اس دي في السلوت ام 2 اللي هي حاجه باهيه برشا فيه هو بي سي اكسبريس. يولي يعطينا حاجه معناها قويه برشا نجمو نخدمو بيه اسكو مونتاج والا حتى في لي جو يخدم بويسكو فيه كارت جرافيك انفيديا. نجمو نقراو بيه زاد توسكي قرايه خاطر يسحقوه زاد باش يكون بي سي قوي. كما قلت لكم كان عندكم اي استفسارات ولا حاجه تنجموا تكتبوها لي لوطا في لي كومونتير. كان عجبكم الديزاين نتاع شركه لونوفو تنجموا تكتبوا لي زاد شنو اللي ما عجبكمش في الاورديناتور بطبيعته خاطر اخر موديل معناها موجود 2020 هذايا هاكا ديجا مكتوبه معناها اي 5 ديزيام جينيراسيون اللي هو اخر حاجه موجوده. ما تنساوش تعملوا ابوني وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم جديد الكل. جيم في الفيديو اذا عندكم اي حاجه تنجموا تكتبوها في التعليقات واستنوني في فيديوهات اخرى ان شاء الله والسلام.